Buongiorno. Bon, الحاجة الاولى شعري بنات couleur ماشي كيما كانت، بدا لكم بالشرخه يصبغ. شوف با كيما تقطعي. المهم عليكم شعري، en plus de ça بالغسيل غادي يزيد يتكليرسا، تما بالغسيل يبان. هي est-ce que ندمانه ديكابيته؟ Oui, bien sûr راني ندمانه بزاف، mais تغيير وليكم كل ما تضرب فيه الشمس كل ما يتبدل. حبيت بركم طيحوا لي في ال moral. المهم غادي اني خارجه ندير معاكم هكا حاجة خفيفه. حاجة اللي غندير l'écran total تاعي من عند بيوفا. اي ها هو، اني غاسله déjà وجهي، راني دايرة crème hydratante. لازم تكونوا غاسلين وجهكم، بعد ديروا كريم ترطيب، بعد ديروا واقي شمسي. شعري تشوط وجهي ما لقش يتشوط، ما استحفظوا على حاجة. بعد ما درت الواقي الشمسي في وجهي ضروري تاني ندير في رقبتي، خاطر تقلعوا لي تقولي حنان رقبتك ما تنسيهاش، هاني ما نسيتهاش. بوليكو جاتني حبه صغيرة باش ما تزيدش تكبر ودير لنا مشاكل. غادي ندير لها هادي pimple patch. هادو بنات شريتهم من عند كامي، شريت هادي وشريت واحدة اخرى للدار، تاع الدار شريت فيهم قطوطه. هادو la vérité شريتهم ليا ولقطوطاتي، les قطوطات شريتهم ليا و les clientes. زعما باغي تكون عندي cliente تكون فيها حقا ما يشبه. ايوه عليكم، شتو التكنولوجيا عليكم. زعما كي تكون فيك حبه وراكي بديري maquillage، bien sûr ما غاديش ديري فوق الحبة، ديروها ديروا make up، و même بلا make up راكي خارجه برا باش الحبة ما تكبرش وتتحول لك الى عملاق، ديرها هادو. Bon فيها غير حبه وحده هذيك، زوميت لكم كاع وجهي باش تشوفوا وجهي. يقول لك قلايه وجهها ما راه صافي، فلتر. ها هو الشعر وراه يبان، راكم تشوفوا الشعر، ها كتشوفوا. اللهم زيدوا بارك، 5 و5 عليا. انا الروتين اللي نقول لكم عليه نيشان مليح، ها la preuve وجهي. وما تقولش ابر نظاره parce que ها فيا les cernes، كون درت ابر نظاره كون les cernes راحوا لي. Déjà jamais درت ابره، كش شفت وجهي منفخ ولا فيا تقبه هاك ولا هاك. Regardez-le اختي، البشرة اساسها الاهتمام، لق تهتموا بالبشره تاعكم اختي. المهم دير ماكياج ولا لا؟ شو الشيلات هاد الايامات راني طايحة لو في هاد الماسكارا. OK هاد الماسكارا من عند اف بيوتي يشدكم ادم شعيرة شباب. المهم هاد الماسكارا ادمان، هو راه شباب كلون صاي اكسبتيت اللون، مازال من اكسبتي نشوفيه. المهم هاد الماسكارا بنات اي راني نديرها غير هي، الحاجة اللي عجبتني فيها waterproof و la vérité ماشي صامته باش تنقلع. انا من عندي هذيك ال cleansing balm اللي جاي زبدة نحو بها الماكياج تتنحى لي facilement، شاوله بالما ما تنحاش. سما الا خصك ماسكارا تروحي بها البحر وما مالكي مالكم. شوفوا شو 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 واش تبان، شوفوا انا حاطه التليفون هنا وهي هنا. المهم او لابس. المهم هادي سيليمون هاليكم وما تطير. شوفوا طلع لي الموشي غاية، تعطيني effet بزاف شباب au même temps ما تطيرش. تخيلوا وانا هكا كي ندير ماسكارا نبقع كاع روحي ابيها. دائما نبغي نبدا بيها، ندير ماسكارا من بعد نقي، من بعد الا بغيت نزيد كاش حاجة في الماكياج نزيد. Mais généralement تامنوا ملي ندير هاد الماسكارا نديرها غير هي، ما ندير معاها والو. راني نميل لل naturel اكثر هاد الايامات، وليت نميل حاجة ال naturel، وجهي ماني ندير فيه والو الا هكا كي ندير لكم make up tutorial ولا ندير full face. Mais in reality every day as every day ندير برك ماسكارا ومرات نزيد freckles و lipstick وبس، that's it. Avant كنت من ال team تاع ال blusher، donc بدلت ال blusher بال freckles. وديروا في بالكم هذه جديده، حنا كاع الشيرات نعرفوا بلي الماسكارا كي تكون جديدة تكلكع عندنا رموشنا. تسمى انا شندير؟ ندير معاها غير يكون ناشف ولا brosse تكون ناشفه. donc نعرفوا الماسكارا كي تكون جديدة تكون تتبهلس، ماشي ديروا جيبوا brosse تاع ماسكارا قديمة تكون عندكم، تكون خاويه، وتمشطوا باش تزربعوا الشعر. علاه؟ parce que راه جديدة فيها بزاف products، mais هادي كي تقدم تولي oh my god عن جد. يا هاكا نزربعهم bien. Bon، كومونديت هذيك la brosse تاع الرموش، هاد الايامات توصلني، نتستيها معاكم تاني باش تولي كي تشري ماسكارا جديدة ما تحوسيش على ماسكارا ناشفة وما تقعديش تحافظي على الماسكارات القدم باش تمشطي بيهم. تشري غير هذيك la brosse وتتهناي. هاكا هاليكو différence، هاليكو هاليكو هنا رموشي وهاليكو او. دوك نزيد ندير العين الزوجة معاكم ونقي. انا انسانه صريحه، نوريكم بكل صراحة ووضوح وشفافيه، ما عنديش هاكو هاك. اليكو نديرها هنا تاني. يا ودي بزاف شابه هاد الماسكارا. ليكو كل ما ندير يزيدو يطلعوا، كل ما ندير يزيدو يطلعوا، بزاف شابه. وين يبان الشي glam والهي glam والهي، غير منتوج بلادي. وهذا اللالي waterproof، ما طيرش، طلع لك رموشك très très bien كثافة وطول وكاع شتا كاين. عليكم direct صريحه معكم، ما كان ينقصني تسريع، خطوة بخطوة من اجل رفع الرموش. وهي زعما les make-up artists يقول لكم ديروا هاك وهاك، انا هذه راهي جديده، كي تقدم ندير معاكم هاك وهاك، كي راهي جديدة كندير هاك وهاك شي يسلكهم. عليكم normal كي تقاشي روحك عادي، دوك تنقي. دوك جيبوا الماسكارا اللي خاوية ومشطي. باش نقلعو الزيادة. المهم بعد جيبوا coton-tige مع ال démaquillant ومسحو الزيادة. ما غادي نمسح هادو الفوق حتى خليهم من بعد حتى الموشي ينشفو غاية باش ما يتكل بركي ما تخسري فيه. هكا نسيت نمسح عيني منه باش نوريكم النتيجة directe، باش نبدا معاكم ال freckles باش تلحس الشعب هبل. على بالكم تحت يبيعوا ال mics، هادوك المايك اي يقعدوا يتيستو فيهم. واش راه يقول هنا؟ عاود كل كعته نزيد نمشطه ب la brosse. ليكو لا les faux cils لا والو، ما ديري ni faux cils ni والو. ها vrai تعجبني وما طيرش. اي wait، ودوك راح ندير معاكم freckles. Bon، هذا الشيء من عند كامي تاني. ايا ويدير بزاف، يدير freckles بزاف شابين، يعطيكم effet naturel. Bon، كاين méthode تعلمتها، كي تكوني باغي ديري les cernes طلعي ال freckles هنا، genre ديريهم في les cernes. روجيه، انا روجيه غير ما كنتوش متحلبين. هذا مهم، estomper بيدك، تخليش هكا مكلكع. راكم تشوفوا شحال شابين، راكم تشوفوا naturel. زعما هكا انسان ما يعرفنيش يشوفني هكا يقول لك هادي روجيه. اختي اسعد نفسك بنفسك، تبقاش الناس يقول لك انت روجيه. زعما علاه روجيه مع الجامع؟ حنا كاع شابه. اي والله حنا الشيرات كاع شابات، ما كاش شيره ماشي شابه. انا بالنسبة ليا ما كاش شيره ماشي شابه، كاين شيره ناقصها اهتمام وناقصها تتعرف على طبيعة ال corps تاعها، على طبيعة النوع البشرة تاعها، تعرفش الحاجة اللي قلها حاجة لا. بصح in reality حنا الشيرات كاع شابات. انا كنت تشوفوني قبل ما ندير glow up، مانيش نهضر لكم على هذا ال glow up، نهضر لكم على ال glow up القديم تاع من CEM و lycée. تخلعوا تخلعوا، تشوفوني دروك تشوفوني بكي تقول كاع ماشي انا. علاه؟ Parce que عرفت. طبيعة الجسم تاعي، acceptيت كاع الصوالح اللي فيا، وتعلمت في بلاصة ما اني نحاول نغير من، parce que for example كنت صغيرة كي بزاف صوالح كنت نبدلهم كي نكبر فيا، من بعد كيما شوابي بدلتهم صح، mais كاين صوالح اخرين تعلمت نacceptيهم وتعلمت كيفاش نتعامل معاهم. انا بشرة تاعي بكري كي كنت في ال lycée كان فيا الحب، وهذاك الحب اللي كاع وجهي محبحب. عرفت كيفاش نهتم بالبشره تاعي. fixيت حواجبي off camera و زدت شوية درت غير فتيتا anti-cernes. المهم قلت لكم انا راني ندير هذا ال fard à joues تاع هدى بيوتي واسمه Glowish. المهم قلت لكم انا كي كنت في ال lycée ما كنتش نعرف نتعامل مع بشرتي تاعي، كان فيا الحب، كنت تشوفوني بكري تخلعوا. mais من بعد تعلمت اني في بلاصة ما نكره نفسي ولا ندرق غير بالميك اب نهتم بالبشره تاعي. وهذه هي، ماشي غير بشره، même ال corps. كاين سمانات، رقاقات، كل وحده ما acceptي روحها. فقط تعلمي تلبسي قش اللي يجي على حساب corps تاعك، تحسي روحك شابه، تحسي corps تاعك شباب بس.